هلا ولا، واليوم تعالوا شوفوا منو نورنا بالموصل، الغني عن التعريف منتظر حبيبي نظوري، نورت الموصل، كل الهلا بيك انت وولد خالتك، نورتوا. اقول لك شو نصوتوا بالسفر والغدا. هسه بعدين. صعب الوحده، ترى ب 12 اتغدى ببيتنا. ما عندنا غدا. ترى ما جاء عليكم، جاء على الغدا. ليش تضحك؟ والله. وهنا حمودي المعزب جاب الجاجيك، ومنظوري بنفس الدنيا ما يفيد بيه. هنا جبت الفاصوليا اليابسه، الفاصوليا نفس الشيء ماكو فرق. وبعدها جبت القوزي عمي المدلل والمندي. وهنا نظوري كاتل روحه بس يريد ياكل. المهم بس واع كتر روحه كتر روحه. وهذا طبعا اخوه اللي يمه ما شاء الله ماخذ عافية اخوه. المهم هنا أنا اكل شويه، بعدها جبت المنسف الثالث وخليته شو ردته روحاني. نظوري شي انتهز فرصه واخذها، تلاحقته قلت له ايش جاي تسوي؟ كان يقول لا اشوفه لاخوي. المهم هنا انا انقهرت عليه.